ما سمعتش آخر الأخبار؟ لا لا، وش كاين؟ ترشحت للانتخابات. ويناه انت؟ لا لا جداتي، اصبر تشوف، وقيل خالتي. يا ودي اخطينا من الجياح تاعك، ها باين انا. شوف الله يبارك الأناقة والزين بيناتنا ودي، ما يشبهش المراد على مدارة. مراد ما تشبهلوش، بصح تشبه لأختو. يا واحد الرخيص، ترخيص تاعي. بصح لا علينا، ما نكذبش عليك، عطاولي 30 مليون باه نخدم بيها الحملة، 25 قلت نشري بيها شومبرة، و5 نعطيها لك. ولا يا عرفتك تخمم فيا، عرفتك تخمم فيا، هذه صحبة ولا حبس، هذه صحبة. وقيل مريض نتايا، ال5 تخدمني بيها الحملة، أو كش ما تزيد من عندك راك عارف، تطبع لي واحد 2000 صورة وشوية إكراميات، يا ربي تسقام لك واحد 40 مليون. هذا ما كان. انت واش راك تهضر نتايا؟ دورو ما عنديش، اصلا كي نبيع روحي ما نجيبش 40 مليون. ها باينه ما تجيبهاش. المهم شوف، اطبع 50 صورة واشتري 5 كراطن تاع اتاي، يا جدك لازم يدوشوا بلا تاي باه يقول لك جمال الفحشوش. اي OK متهني، اي نروحو عندنا التجمع. هيا يلا. A few moments later. اي جماعة من فضلكم سكوت سكوت، قدمكم المترشح جمال. طبعا معكم المترشح جمال، 30 سنة، أعزب، غني عن التعريف. جمال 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 جمال. خلاص راكم كبار. طبعا أنا ترشحت وحاب نتزوج بيكم. يقدر روحك يقدر روحك. باينة خطأ مطبعي، قصدي نتزوج بالبلدية ونكون المير تاعكم. سيدي الكريم، ما هو برنامجكم وما الذي يتضمنه؟ يعطيك الصحة، سؤال ممتاز من شخص حمار. وش راني ندير انا من صباح ربي؟ راني ننبح كالكلب. المهم يا جماعة، وعد مني إلى نجحت مير كل واحد فيكم نمدلو 10. سيادة المترشح ياك 10 ملايين. تمريض داير 10 ملايين راه ميزانية تاع بلدي، باين 10,000. المهم يا جماعة تهلاو فيا باه نتهلا فيكم. اللي ما عندوش خوه أنا خوه، واللي ما عندوش أمو أنا أمو، واللي ما عندوش بيو أنا بيو، واللي ما عندوش مرتو. وش العزبة لعبتها راجلة وتترشحي؟ معكم جميلة، 30 سنة، عزباء، أبحث عن فتى أحلامي ولا يتجاوز 100 سنة.